من بعد ما شدتنا العاصفة في راس الجبل وفي الثلج. واو واو. كيفاش بعدا حتى وصلنا لهاد البلاصه؟ هزينا les trottinettes في الكار، مشينا هبطنا لمكناس، ومن مكناس بغينا نهبطوا بهم الحاجب، ومن الحاجب نمشيو بهم لازرو. هذه هي الفكرة اللي هي عندنا، ولكن قال لك الحاجب سير في الطوبيس، جات مجنينه هادي دايرين هنايا في مكناس، غنشوفوا غالبا غنمشيو بهم. وداك الشيء اللي كان تيكيبينا مزيان وعبأنا التليفونات ديالنا وقصدنا الطريق. مكناس هادي ما كتساليش اصاحبي، واه شحال من rond-point. تقريبا 5 كيلومتر د العقابي في مكناس غير باش نشدو طريق بوفكران. هي الحاجب افران، حنا غاديين الدراري، نتمناو توصلنا، نتمناو يا ربي ما تحشمناش. الا شفتوا لهي كاين الغيام، حيت غنبقاو غاديين ولهي كاين الثلج، غنبقاو غاديين ونبقاو ندخلوا في الثلج من الحاجب لهي كله ثلج. دابا حتى نوصلوا للحاجب، حيت راه كاينه طريق باقا لنا 59 كيلومتر لازرو، ال centre د ازرو. وبطبيعة الحال الامور كانت غاده مزيان، وصلنا لبوفكران ومن تما شدينا طريق الحاجب، ولكن الحاجة اللي ما كناش دايرينها في البال اللي هي غنوليو نطلعوا في الجبال. حنا دابا دايرين mode éco 20 كيلومتر باش غاديين. علاش؟ العقابي ديال بصح. دابا حنا في عقبه، الا كتشوفوا راه مورانا هبطه، وهادي راه عقبه طالعه هنايا، غنطلعوا تقريبا فوق الجبل. شوفوا الجبل اللي كيفاش دايرين. donc الامور لا تبشر بالخير، ال consommation تكون طالعه. اللهم نديروا اصغر mode كاين في ال trottinette هو اللي دايرينه دابا. راه عقبه والله الا كتبان لكم دابا، شوف كي دايرها. واحد الغار قداش، واو واحد الغار قداش، وتبارك الله. واخيرا وصلنا للحاجب. ها شحال سكران انت اسامة؟ شوف شحال؟ شوف من مكناس لهنا راه صغيور. شو ازرو شحال؟ حتى لا يا صاحبي راه باقي راه من دغيا غنوصلوا اصاحبي، دغيا غنوصلوا. الله يا امك غتبات بالزنقه. بعد ما خرجنا من الحاجب تفاجأت بلي الطريق كاملة عقبه، والهبطه اللي كتعول عليها حتى كتدخل الازرو عاد كتلقاها تلج تلج تلج. وزيد عليها محدي كنقرب للثلج، ومحد الحرارة كتهبط، ومحد ال consommation ديال ال batterie كطلع بزاف، وزيد عليها العقابي والتقل ليها الزين. هادشي اللي خلى ال trottinette consommer الضو اكثر من القياس. جاب الله لقينا هاد station في طريقنا، جلسنا ارتاحينا وتغدينا فيه، وفي نفس الوقت شارجينا شوية les trottinettes. لا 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 لا، شوية سيمو بشوية راه غتزلق، حيت هادشي جامد هنايا. راه كاين ال verglas، غير بشوية كاين ال verglas. voilà هبطه، لا برافو، هبطه في هاد الهبطه ديال الازرو راه ما يمكنش والله. شو والله الا جيت يا فايف بالله، شو داكشي ديال كريسماس. ومن بعد ما دخلنا الازرو بدا عندنا تحدي اخر اللي هو نقلبوا على الكرا. مكناس. جيتي من مكناس بها؟ اه. دابا هادي طوموبيل دابا. اه. دابا طوموبيل دابا هادي. واش بالك انت؟ انا بان لي طوموبيل. تبارك الله. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك. ما تيقش، راه جايين مسافرين بها. لا لا مسافرين لا. واش مخيمين في الغابة ولا شنو؟